قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. قل للذي أضناه للمجد السهر، يوم السعادة عندما تجني الثمر. أرأيت عزلتك التي تمسي بها كي تحفظ الآيات تتبعها السور؟ أرأيت إحساس المشقة عندما تمضي مع القرآن كي تجلي الضجر؟ أرأيت كيف هزمت إبليس الهوى إذ تستعين الله حتى يندحر؟ أرأيت أوقاتا تكرر آيات